نجد أمامي حوالي 300 صفحة علي أن أمر عليها. هذه 300 صفحة حتى باستخدام أسلوب القراءة السريعة فإنها تأخذ مني ما لا يقل عن 4 أو 5 ساعات لمراجعة هذه الأوراق. نعم. كنت أتمنى أن مثلا مسألة انتقال مدرس من مكان إلى مكان تكون يعني مخولة لمسؤولية التعليم في المناطق ويحلون مثل هذه المشاكل بدل أن يقومون في مثل هذه المركزيات. نعم. كنت أتمنى أيضا أن الخصومات التي تحدث بين المدرسين والمدرسات ومدراء المدارس ومسؤولي التعليم أيضا يتم حلها محليا داخل المكاتب التعليمية. هذه للأسف الشديد أيضا تتعبنا بشكل كبير جدا. كنت أتمنى أن يبقى وقتنا فقط للاستراتيجيات أو تطبيق الاستراتيجيات فقط. يعني نحن عندنا برنامج نريد أن نطبق هذا البرنامج، من ضمنها تأهيل البنية التحتية الذي تتكلم أنت، هذا الذي تكلمت أنت عنه، هذا أحد البرامج الذي وضعناه في أولوياتنا، لكن لا نستطيع للأسف الشديد أن ننفذه لأسباب متعددة. وأحد الأسباب هذه هي المركزية التي تقتل وقتنا وتضيع كل جهودنا. يعني كنا نتمنى بصراحة هناك منظومة معقدة من اللوائح والقوانين، وسبق أن قلت هذا يعني أشرت إلى هذا الموضوع حتى على الهواء في أماكن أخرى، نحن لا نستطيع أن نتجاوزها. وسأعطيك مثل بسيط جدا، كررت هذا القول في أماكن عدة. توطين ما يسمى بتوطين مدرسة. توطين مدرسة يعني تريد أن تفتح مدرسة، أنت تريد أن تسميها مدرسة أسماء بنت أبي بكر مثلا في سوق الجمعة مثلا، مبنى جديد، أو أنتم صنعتوا بالمجهود الذاتي بنيتم مبنى وقررتم أن تفتحوا مدرسة. وبالمناسبة في الأيام القادمة سنفتح مدرسة مبنية بالمجهود الذاتي في جنزور يعني. نعم. هذه تحتاج إلى قرار من مجلس الوزراء. تصور ليست حتى من وزير التربية والتعليم. انظر إلى الأمور كم هي مخنوقة يعني. نعم. لماذا؟ لأن اللوائح موجودة هكذا. هناك قرار من الذي يسمى رئيس الوزراء في 2010 بين قوسين من الشعب العام يعني اتخذ هذا القرار لأسبابه. طبعا نحن لم نستطيع أن نغير هذا القرار ومربوطين به، لأن لابد أن نرتبط باللوائح والقوانين. لا تستطيع أن تتجاوزها يعني. معالي الوزير، سؤال: قامت الثورة من أجل تغيير اللوائح والقوانين، إذن لماذا حتى الآن لم تغير اللوائح والقوانين؟ يعني أكبر المعضلات في ليبيا الآن كلما نسأل مسؤول يقول من اللوائح، أي لوائح وقوانين، وقد قامت ثورة من أجل